بالقصة الماضية بقصة ميرا والذئب، حاول الذئب يضحك على ميرا وياخد هو الطريق القريبة وهي تاخد الطريق البعيدة حتى يوصل لعند التيتا بالأول بيحاول يكرم. بس ميرا كانت أذكى منه، ضحكت هي عليه وعملت فيه مقلب، ومن وقتها الذئب قرر ينتقم منها. اللي ما سمع القصة فيه يتابعنا على أنغامي، على سبوتيفاي، على جوجل بودكاست، على أبل بودكاست وديزر وعلى يوتيوب ويسمع القصة. الدنيا صيف وميرا على شط البحر عم تجمع صدف وحجارة غريبة وحلوة. من بعيد من السما فوق نص البحر طلع صوت نسر، وعلى ظهره في بنت صغيرة. غط حدا لميرا وقرب على ظهره من كتر التعب. البنت الصغيرة اسمها أنابل، كانت مسافرة على ظهر النسر رفيقة هاري ذا بولت. قالت إنه شاف شي من بعيد، بس دبانة فاتت بتمه واختنق، فبده مي حتى يقدر يحكي. طلبت من ميرا كباية مي، وميرا جابت له قنينة حتى يشرب منها. Hi, I'm Annabelle. I've been traveling with my eagle friend, Harry the Bold. He spotted something, but he choked on a fly and couldn't tell me what he had seen. Can you give him a cup of water to drink, please? Here you go. Hi. Hi. I saw a wolf behind those bunch of rocks. He looks like he's planning to attack. To attack you. كيف قدرت تشوف من بعيد؟ I am an eagle, and I have the sharpest eyes. I can see 8 times better than any human. قالها النسر لميرا إنه شاف ذئب لاطي من بعيد، خبى يعني، ومبين إنه عم بيخطط لشي يهجم عليها. سألته كيف قدر يشوف من بعيد، وقالها إنه النسر نظره كتير قوي وبيقدر يشوف أحسن من الإنسان ب8 مرات. Harry has some rest. Mira and I will be back in a few. أنابيل وميرا تركوا النسر يرتاح وراحوا عند الذئب. برموا من وراه حتى ما يشوفهم وقربوا صوبه. هاي شو بتعمل هون؟ ليش مخبى؟ ميرا يا ميرا، كيفك؟ خبرني دكتور الأسنان شو عملتي فيي، أنك عطيتيني سكر نبات بدل الدواء. خبرته أنه كنت عم تحتال علينا حتى تفوت على البيت التالتة. معك حق، بعتذر منك. صلح. مد إيده الذئب حتى يسلم على ميرا، بيعملوا صلح. ميرا ترددت بالأول، رجعت قربت منه حتى تسلم عليه، ولحقتها أنابل. قبل ما يوصلوا لعنده دعست ميرا على شي بيشبه مثل الباب مخبى تحت الرمل. فتح فيهم ونزلوا بزحلايطة غميقة طويلة بقلب الأرض، وبآخرها في حبس كبير. وقعوا بقلبه وقفل عليهم. طل الذئب قرب وجهه لميرا وأنابال اللي صاروا ورا قضبان الحبس. نانا جوعان، بمين بدي بلش؟ Sorry, I don't understand Arabic. Stomach empty. I eat kids in breakfast. Is that supposed to be scary? Because it's not. Maybe it's the grammar or poor choice of words? You teach Wolf. Sure, how about you say, I'm hungry, I eat kids for breakfast. I am hungry. I eat kids for breakfast. Yes, better, much better. Now do it again, but with a deeper voice. Be scarier. I am hungry. I eat kids for breakfast. Ah, that's great. Too bad it's lunchtime. Oh, right. Wolf comes again tomorrow. أنابيل قالت له للذئب إنها ما بتعرف عربي، فجرب يحكيها بالإنجليزي. أنابيل ما خافت من الذئب وحاولت تضيع له وقته. قالت له إنها حتساعده باللغة وبالأداء حتى يصير يخوفها أكتر. بالأخير قالها بالإنجليزي إنه بياكل أولاد على الترويقة.
حاولت أنابيل مرة تانية تضحك عليه، وقالت له إنه هلأ مش وقت ترويقة، بل وقت الغداء، وإنه لازم يرجع بكرة. برم الذئب حتى يفل، بس رجع. خطر عباله إنه عم تستغبيه، وإنه ما ضروري ينطر لبكرة. أو في أكلكم اليوم. فتح باب الحبس حتى يهجم عليهم، بس ميرا وأنابيل كانوا جاهزين له. لقطوه وشدوه على قلب الحبس، وقعوه بالأرض وقفلوا عليه الحبس. تركوه وركضوا حتى يهربوا من الفتحة اللي وقعوا منها. كان في سلم طويل حد الزحليطة. عربشت ميرا بالأول حتى تهرب، وإجت حتى تلحقها أنابيل، بس سمعت صوت بكي. وقفت محلها وطلعت وراها. We can't leave him here. قالت أنابيل لميرا إنه ما فيهم يتركوه هون. But he wants to eat us. بس إذا فتحوا له الباب حياكلهم. No, he won't. I'll talk to him. ردت أنابيل إنها حتحكي حتى ما ياكلهم. قربت صوبه، حطت إيدها على القفل. I will let you out, but you need to promise you won't eat us. Wolf, hungry. Mira and I will buy you a burger. How about that for a deal? طلبت أنابيل من الذئب إنه يوعدهم ما ياكلهم إذا فتحت له الحبس. رد وقالها إنه جوعان، فقالت له إنه هي وميرا رح يشتروا له برجر. فوافق الذئب. فتحوا له الباب وطلبوا له برجر من الكافيه يلي على حد شط البحر. قعدوا معه شوي، أكلوا كمان برجرز وشربوا عصير وحكيوا عن الاشياء يلي بحبوها وشو بحبوا يعملوا، واتفقوا يصيروا أصحاب. وبما إنه الديب بحب الطبيعة وحافظ طرقات الضيعة والغابة كلها، قرر يصير يعمل جولات مشي بالطبيعة، هايكينج، وهو يكون الجايد. وهيك ممكن يطلع قرشين، يطلع مصاري حتى يشتري أكل بعرق جبينه بدل ما يهجم على الناس ويأكلهم. ووافقت ميرا وأنابيل إنه يكونوا زباينه المرة الجاية بس تجي أنابيل على لبنان. انتبهت أنابيل إنه الوقت تأخر، صار العصر وقربت الشمس تغيب، وهي لازم ترجع على البيت قبل ما تعتم الدنيا. مشوار طويل فوق المحيط. راحت على الشط ولقت هاري ذا بولد حرام النسر بعده مسطح على الأرض تعبان، ما رح يقدر يطير ويلحقوا يوصلوا بكير. فشو العمل؟ بهالوقت لاحظت ميرا كيف الشمس عم تضوي على البحر، كيف انعكاسها على سطحه عم يعمل هيك بريق سباركلز. فبتتساءل إذا هالبريق فيه أي سحر ممكن يساعدهم. There's no harm in trying. أنابيل بتقلها إنه مش غلط يجربوا. الذئب وميرا حملوا النسر وساعدوه يقعد على كتاف أنابيل. وقفت أنابيل على أول الرصيف البحري، وركضت هي والنسر لآخره بأقصى سرعة، وقفزت بقلب المي مطرح ما الشمس عاملة بريق. ميرا والديب نطروا لشي دقيقتين. أنابيل والنسر كانوا بعضهم ما طلعوا من المي، وإذ بطير النسر فارد جوانحه الكبار وحواليه ضوء بيبهر العيون أكتر من ضوء الشمس. أنابيل كانت صارت على ظهره للنسر، ولوحت بإيديها باي لميرا وللذئب، وهن بدورهم لوحولن كمان ليودعون، حتى اختفت أنابيل والنسر وما بقى مبينين. بقيت ميرا والذئب على جنب الرصيف البحري يراقبوا الشمس عم بتغيب. بعدها هن كمان ودعوا بعض ورجعوا على بيوتهم. توتي توتي توتي، خلصت الحلقة. تورونا بالقصة الجاية.